السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة حليمة فلوق. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله النهار الاول في الزيتون. اليوم ان شاء الله غادي نبداو بتحية الزيتون وغادي نشارك معكم النهار كله ان شاء الله. خليكم معايا ان شاء الله، الفيديو غادي يعجبكم، غير خليكم معايا وشوفوا معايا. المهم اليوم ان شاء الله جينا دابا راه 8 ديال الصباح. جينا للجردة. المهم هاد الجردة هادي بعيدة شوية على الدار، غادي نبداو باللي بعيد، من بعد ان شاء الله عاد غادي ندوزو للجرادي اللي قرابين للدار. كما كتشوفوا معايا تبارك الله الزيتون هاد العام الخيرات تبارك الله. هانتوما هذا هو الزيتون ان شاء الله اللي غادي نزولو، كاين هنايا وكاين عاوتاني في الجهه الاخرى. هانتوما ندير لكم جوله قبل ما نبداو، دابا مازال ما بدينا. شو تبارك الله الزيتون شحال والد تبارك الله ما شاء الله. هانتوما راني جايبه الماتيريال، دايره الليكات. شو تبارك الله. بغيت ندير لكم جوله هكا تشوفوا، من بعد ان شاء الله غادي نبداو. وان شاء الله جبنا الغدا غادي نطيبو هنايا، نطيبو ان شاء الله الطواجن. انا غادي نشاركهم معاكم. هانتوما تبارك الله ومازال الجهه الاخرى دايرين الزيتون هنا غير في الجناب ديال الجرده. هانتوما شو تبارك الله، كاين الكحال كاين الخضر كاين الحمر، كلشي موجود. شو تبارك الله، منظر غزال تبارك الله، مناظر رائعه. هانتوما راه بدينا التحياد، يلا فطرنا هنايا وبدينا كنزولو، جايبين السلوم باش اللي بعادين يطلعوا بالسلوم ولا قرابين كنزولوهم غير بيدينا تبارك الله. حنا غاديين كنسقطوا. شو الخيرات تبارك الله. ودابا يا جيت انا باش غادي انا والوالده باش غادي نوجدوا الطاجين ديالنا ان شاء الله. هانتوما هنايا راني قشرت الخضره، كاين بصله مطيشه بطاطا خيزول، المهم الخضره كما شفتوا. هنايا الوالده كتشعل العافيه هنايا، وغادي نصاوبوا ان شاء الله جوج طواجن. خليكم معايا تشوفوا الاجواء، صراحه اجواء رائعه، بحال دايرين بيكنيك وخدامين. انايا كنصور الوالده كتشعل العافيه باش غادي نطيبوا الطواجن. انا غادي وهما راه كيحيدوا الزيتون اللي هي ها هانتوما. دابا انا غادي هنايا كما شفتوا معايا راه العافيه شاعله تبارك الله. هنا انا غادي ندوز باش غادي نصاوب الطواجن. هانتوما هنا الطواجن قطعت فيهم بعدا البصله فرشتها من التحت. هانتوما هو دابا ان شاء الله خليكم معايا. هنايا درت اللحم دجاج. هانتوما شرمتو البارح، درت له الشرموله بات في الشرموله. دابا ان شاء الله غادي نبدا نصاوب في الطاجين. شو تبارك الله، مناظر رائعه. نبدا ان شاء الله في الطاجين، خليكم معايا. هنايا كما كتشوفوا فرشت البصله في الطاجين. دابا غادي نقطع مطيشه.
صراحة الطياب ديال هكا ديال برا ديال الخلا كيكون لذيذ بزاف، خصوصا مع الخدمة كيجينا الجوع، كتجي الماكلة فيها البنة والمناظر. كما شو معايا مناظر زوينة بزاف، كتفتح النفس وكتفتح الشهية. هنا بعد ما قطعت مطيشة فوق البصلة، دابا غادي ندير الدجاج. وندير في الطويجين الاخر. هادو جوج طريفات ديال الحامض المصير، ندير واحد هنا وواحد في الطاجين الاخر. دابا غادي نستف الخضره، ندير خيزو، ندير بطاطا، هنا عندي بطاطا حلوة والبطاطا العادية. هذه بطاطا حلوة. غادي ندير اللفت، هنا غادي ندير لاريكو. هذه هي لاريكو اللي كنت صوبت معكم سبق لي، وريتكم الطريقه ديالها كيفاش طيبتها في القراعي. راها طايبه، غنديرها كامل الفوق. هنايا ديك الشرموله اللي كانت عندي هنا في الكاكو زدت عليها شويه ديال الماء صافي، وغادي نسقيها بحال هكا من الفوق بحال هكا. فوق الخضره باش الخضره كامله توصلها ديك لا طريه. صافي، وهذا الطويجين الثاني. الاول راني درتو كيطيب، هذا الثاني ديال اللوبيا. ديال الحار،
صافي وغادي نسقيه بالعطريه. صافي وغادي نديرهم يطيبوا. وها نتوما الطواجن ديالي درتهم يطيبوا. ها نتوما غيطيبوا غير على الجمر. نخلي دابا الطويجين ديالي يطيب وغادي نمشيو باش نحيدو الزيتون. ها نتوما انا راني جايه عواله، جايه بالليقات. وهاد المشطه هذه الصفراء اللي كتشوفوا في يدي هي باش كنزولوا الزيتون، وهذه كتسهل بزاف تحيه ديال الزيتون. صراحه هاد المشطه هذه عمليه. هانتوما واحد العش هنايا. تبارك الله الخيرات. الزيتون عندنا صغير، ماشي زيتون كبير بزاف. صراحه الاجواء زوينه بزاف. دابا جيت نطلع على الطويجنات ديالي. ها نتوما شو تبارك الله راهم كيطبخوا. مره كنجي نشوفهم واش. ها نتوما جيت عاوتاني نشوفهم. شوفي تبارك الله دابا راهم طايبين. صافي دابا غادي نعيط ليهم باش غادي نتغداو. واحد غادي نعطيوه للرجال وواحد ديالنا حنايا. هنايا كما كتشوفوا معايا خليت الطواجن شويه يتشحروا وجيت عند الوالده نصور. هي دابا كتعزل الزيتون الكحل والزيتون الخضر والحمر. هانتوما كنزولو وكنعطيوها، كنجمعو ليها هنايا وكنعطيوها هي عاوتاني كتعزل الكحل والحمر والخضر. هانتوما شو تبارك الله خيرات. صافي دابا حطينا باش غادي نتغداو ان شاء الله. هانتوما الغدا ديالنا طويجين يا سلام وزويتنات. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. شكرا بزاف على المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. تهلاو لي فراسكم والله يعاونكم.